بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلبة، نلتقي بدرس آخر من دروس اللغة الإنجليزية. اليوم راح ناخذ درس بعنوان اختبر نفسك في قواعد الوحدة الثالثة أو اليونت الثالث. تعرفون بالنسبة لقواعد الوحدة الثالثة عندكم موضوع definitions، تعاريف، يعني defining jobs، تعريف المهن. عندكم موضوع if الشرطية بأربع حالات: zero conditional، first conditional، second conditional، و third conditional. عندكم موضوع reported questions، السؤال المنقول، وعندكم موضوع regret، الندم. فعلى ذني المواضيع راح ننطي مختلف صيغ وزاريه، مختلف نماذج اسئله وزاريه ونماذج اختبارات حتى تختبر نفسك بهاي المواضيع، وان شاء الله تشوف نفسك انه مسيطر على الماده وتقدر تجاوب اي سؤال يجيك بالامتحان. فاتمنى انه ان شاء الله تتابعون وياي نهايه الفيديو حتى تستفيدون من هذا الاختبار. اعزائي الطلبه، هسه بالنسبه لاختبر نفسك في قواعد اليونت الثالث عندنا 7 نماذج. هذا النموذج الاول. عندنا 7 نماذج، هذا النموذج الاول. بالنسبة لطريقة الاختبار فراح تكون كالعادة، يعني راح ننطي مجموعة من الجمل نقراهم بدون ترجمة وبدون توضيح. راح نعطيك وقت، خلال هذا الوقت ممكن انه انه تجاوب. اذا ما يكفيك الوقت طبعا اللي ينطيك اياه، ممكن انه توقف الفيديو تجاوب وبعدين تتحقق من اجاباتك. فهسه على بركة الله بالنسبة للنموذج الاول. نمبر 1: define an architect use designs buildings. Number 2: define a cameraman use operate the camera for films or programs. Number 3: define a tour guide. Number 4: define a nurse use looks after sick people. Number 5: define a cartoonist use draws amusing pictures. And number 6: define a secretary use does general office work. فراح ناخذ 30 ثانية وقت حتى نشوف الإجابات. هسه نجي بالنسبه لاجابه النموذج الاول. نمبر 1: define an architect، عرف المعماري. use، استخدم. designs buildings، يصمم المباني. تعرفون بالنسبه لتعاريف المهن او تعاريف الوظائف نجيب الفاعل اللي هو an architect، هنا الفاعل an architect، زائدا العباره التاليه اللي هي is someone who، اللي معناها شنو؟ هو الشخص الذي. بعدين نجيب الفعل لازم نضيف له اس، اذا هو ضايف له اس فاوكي، اذا الفعل ما ضايف له اس فاحنا لازم نضيف له اس. ليش؟ لانه هي يسموها اس الشخص الثالث. انت بدك تعرف شنو؟ شخص مفرد اللي هو مثلا اركيتكت، معماري، مهندس، محامي، الى شخص مفرد. فالمفرد باللغه الانجليزيه بحاله المضارع نستخدم شنو؟ present simple، مضارع بسيط. فالديزاينز buildings، يصمموا المباني. فان architect is someone who، في المعماري هو الشخص الذي designs buildings، يصمم المباني. Number 2: define a cameraman use operate the camera for films or programs. فراح يصير a cameraman is someone who operates، هنا الفعل ما ضايف له اس، هو احنا ضفنا له اس. ف is someone who operates، يشغل او يدير the camera for films or programs. Number 3: define a tour guide، عرف المرشد السياحي. اكو مرات تجي بالوزاري انه ما ينطيني معطيات ولا التعريف، يعني انا لازم حافظه. واضحه الفكره؟ فانطانا مره اركيتكت بالوزاري، انطانا اركيتكت بدون معطيات يعني بدون ديزاين بيلدينجز، انطانا ايضا تور جايد بدون معطيات يعني، وهكذا. فقال لك ديفاين ا تور جايد فقط. فهنا ايش راح تكتب؟ ا تور جايد از someone who، شنو معنى تور جايد؟ المرشد السياحي. شنو وظيفته المرشد السياحي؟ shows tourists around، يعرض الاماكن للسائحين، يعني يبين لهم الاماكن، ياخذهم للاماكن السياحيه. فشوز tourists around. نمبر 4: define a nurse، عرف الممرضه. طبعا هذا جدا جدا مهم. الرابع: looks after sick people، تعتني بالناس المرضى. فراح تكتب a nurse is someone who looks after sick people. نمبر 5: define a cartoonist، عرف a cartoonist معناها رسام الكاريكاتير. cartoonist معناها رسام الكاريكاتير. فراح تكتب a cartoonist is someone who draws amusing pictures، يرسم صورا مسلية. رسام الكاريكاتير هو شخص يرسم صورا مسلية. Number 6: define a secretary، عرف السكرتير. use، استخدم does general office work، يؤدي أو تؤدي أعمال مكتبية عامة.
فراح تكتب a secretary، السكرتير او السكرتيره يعني is someone هو الشخص الذي does general office work، يؤدي اعمال مكتبيه خاصه. فهاي بالنسبه لاجابات النموذج الاول. بالنسبه للنموذج الثاني فيتعلق بموضوع اف الشرطيه. طبعا قبل ما راح ناخذ الجمل الاف الشرطيه راح اراويكم جدول اللي ملخص الاف الشرطيه حتى تعرفون الحالات الاربعه. بالنسبه لحالات اف الشرطيه فتعرفون انه عندنا اربع حالات بالسادس اللي هي الزيرو كونديشنال، فيرست كونديشنال، سكند كونديشنال، وثيرد كونديشنال. بالوزاري عاده هي جملتين طبعا، جمله سبب وجمله نتيجه، او يسموهن جمله شرط وجمله جواب الشرط، يعني اف كلوز وريزلت. عموما فهو عاده يحل لك شطر والشطر الاخر تحله، يعني الجمله بيها شطرين او بيها فعليا. واضحه الفكره؟ جملتين اصلا هن جملتين، فهو يحل جمله وعلى اساسها انت تحل الجمله الثانيه. فبالنسبه للزيرو كونديشنال، حاله الزيرو كونديشنال جمله السبب present simple مضارع بسيط، والنتيجه ايضا راح يصير شنو؟ present simple مضارع بسيط. فقاعده المضارع البسيط subject زائد verb s or without s وكومبلمنت. يعني شنو؟ يعني فاعل زائد فعل بي اس او بدون اس. هاي الاس شو يسموها؟ يسموها اس الشخص الثالث. شنو الشخص الثالث؟ يعني الشخص الثالث اللي هو لا متكلم. الشخص الاول متكلم، الثاني مخاطب، الاول اي متكلم، الثاني مخاطب يو انت او انتم. زين، الثالث لا اني كمتكلم ولا انت كمخاطب، شخص ثالث. هي مثلا من اقول لك يور فادر، لا اني ولا انت، يور فادر شخص ثالث. واضحه الفكره؟ فالهي والشي والات ذول يسموهم شخص ثالث بالانجليزي. فبالبريزنت سمبل ياخذون شنو؟ اس، بينما الاي ويو ذي ياخذون شنو؟ فعل مجرد. بالنفي راح نستخدم دونت ودزنت، وهنا هماتنا بريزنت سمبل نفس القاعده. حاله الفيرست كونديشنال جمله السبب راح يصير بريزنت سمبل والنتيجه تصير شنو؟ سمبل فيوتشر، مستقبل بسيط، فيوتشر سمبل او سمبل فيوتشر. فقاعدته سبجكت زائدا will or can or may زائدا انفينيتيف فعل مجرد وكومبلمنت. هو غالبا يستخدم شنو؟ will، ما عدا جمل بسيطه استخدم can ومay. عموما فالاولى مضارع بسيط present simple، والثانيه شنو؟ future simple. بالنسبه للسكند past simple ماضي بسيط، والثانيه subject زائدا would or could or might اي وحده منهم زائدا infinitive فعل مجرد. طبعا هو يركز على would ويستخدم would اكثر شيء. الحاله الاخيره اللي هي third past perfect ماضي تام، والثانيه راح تصير subject زائدا would و could و might اي وحده منهم زائدا have زائدا تصريف ثالث. بالوزاري شلون تجيك في الشرطيه؟ ينطيك شطر مثلا، اذا انطاك الشطر مثلا من الجمل او جمله حالها بشنو؟ would وهاف وتصريف، يعني لقيت الجمله بيها would وهاف وتصريف، فالقبلها ايش راح تحلها؟ راح تحلها past perfect ماضي تام. اللي شلون تحولها ماضي تام؟ تخلي الفاعل subject زائدا had زائدا تصريف ثالث. زين، اذا انطاك اياها لا، فاعل زائدا would مجرد، مو would وهاف وتصريف، فراح تحلها past simple ماضي بسيط. شلون تحلها past simple؟ subject فاعل تنزله زائدا past verb فعل ماضي. يعني شنو فعل ماضي؟ يعني الافعال القياسيه مثلا play تحولها ماضيه played، اما اذا go غير قياسي راح يصير went. فالماضي يعني past verb فعل ماضي اما قياسي او شاذ. اذا عندك نفي فنفي الماضي didn't، او بالعكس اذا جاب لك اياها past perfect ماضي تام تحلها would do have وتصريف. اذا جاب لك اياها past simple ماضي بسيط تحلها would do مجرد. واضح؟ would do مجرد. زين، بالنسبه لحاله الزيرو والفيرست، اذا جاب لك الجمله الثانيه future فالاولى present simple، اذا جاب لك جمله النتيجه present simple فالسبب مالتها ايضا present simple. واضحه الفكره؟ يعني اذا جاب لك النتيجه present simple او future، بالحالتين السبب مالتهم شو يصير؟ present simple. زين، اذا انطاك الحل present simple بالسبب النتيجه شو تحلها؟ present simple لو future. هنا راح تعتمد شنو؟ راح تعتمد على الظروف. مثلا اذا عندك tomorrow غدين فهاي مستقبل، next week الاسبوع المقبل مستقبل. اذا عندك ظروف المضارع مثلا now ويوجوالي والى اخره تحلها شنو؟ مضارع. طبعا هذا بالنسبه للاف الشرطيه ما راح اشرح اكثر لانه شارحه بشكل مفصل بفيديوهات 2 موجوده بالقناه باليونت 3. فنرجع بالنسبه للاختبار. فهسه بالنسبه لنمبر 2 if my plane not leave on time I'll miss. واضحه الفكره؟ منطق بالشطر الثاني شنو؟ I'll. تعرف I'll معناها I will. نمبر 2 which course منى apply for if she passes all her exam this year. نمبر 3 if I played tennis I joined the tennis club. if I played tennis I joined the tennis club.
Number 4, if you had stayed in bed and rested, you get better more quickly. If you had stayed in bed and rested, you get better more quickly. Number 5, if she not apply for a scholarship, of course she won't get one. Number 6, if the traffic isn't too heavy, I'll be at the airport at 12:30. Correct the sentences. طبعا بالنسبة لإف الشرطية مرات يقول لك complete using the correct conditional معناها الشرط، correct the sentence، أو يقول لك correct فقط أو إلى آخره. فراح ناخذ وقت حتى تقدرون تجاوبون. بالنسبة لإجابات النموذج الثاني number 1 if my plane not leave one time I'll miss. ما دام عندي مستقبل future في الأولى راح يصير present simple مضارع بسيط. بالمضارع بسيط شلون أنفي بدونت أو doesn't. زين my plane تاخذ don't لو doesn't لأنه مفرد تاخذ doesn't. ف my plane doesn't leave لو أن طائرتي لم تغادر on time في الوقت المحدد I'll miss my connections. سوف أفقد اتصالاتي أو مواعيدي، يعني راح تتلخبط مواعيدي أو هيك شيء يعني. Number 2 which course منى apply for if she passes. عندك if الشرطية بالوسط اللي بعدها جملة شنو؟ present simple مضارع بسيط، فراح تصير which course will منى apply for. لأي كورس سوف تتقدم منى. ليش؟ لأنه هي جملة استفهامية، هاي جملة استفهامية بادية بأداة السؤال which واضحة، فنقدم الفعل المساعد اللي هو will على الفاعل اللي هو منى. Number 3 if I played tennis. هسه if ايش بعدها ماضي played، واضحة الفكرة؟ فالثاني ايش راح يصير؟ would مجرد، ف I would join لو أنني لعبت تنس، واضح؟ I would join أو لو كنت ألعب التنس، يعني لو كنت أنا ألعب تنس I would join لالتحقت the tennis club بنادي للتنس. Number 4 if you had stayed in bed and rested you get better more quickly. هنا ايش عندنا؟ you زائدا had زائدا stayed، هاي يا زمن، هاي past perfect ماضي تام اللي هي had وتصريف. فالأخرى ايش راح تصير؟ would do have تصريف، فالفاعل you would have got better more quickly. Number 5 if she not apply for a scholarship of course she won't. ايش عندنا هنا؟ won't. شنو معنى won't؟ will not. ما دام هنا هذا future في الأولى تصير present simple. ف if she doesn't apply ليش؟ لأنه بالمضارع أنفي don't و doesn't والشي تاخذ doesn't. Number 6 if the traffic isn't too heavy I be at the airport. زين isn't يا زمن بالمضارع، فما دام بالمضارع النتيجة راح تصير شنو؟ future I will be at the airport سوف أكون في المطار. واضح؟ إذا المرور ليس مزدحما، يعني حركة السير أو المرور مو مزدحمة، سأكون في المطار at 12:30 في 12:30، يعني مستقبلا بعدني هسه قبل، إذا ماكو ازدحام راح أوصل. شو وقت راح توصل؟ ب 12:30. بالنسبة للنموذج الثالث number 1 if he log on to the British Consul site he find a lot of useful information about courses in Britain. Number 2 what would you buy if you win £1,000,000? Number 3 if the owner hadn't taken good care of the car nor not buy it. Number 4 if I had passed the test I would become or I would have become a pilot. هنا اختيارات طبعا تختارون would become or would have become اعتمادا على الشطر الأول. Unless he makes big efforts this time he not get through the end of year exams. And number 6 if I see or saw him I'll tell him your news. I'll tell him your news. فأيضا تختارون see or saw. فراح ناخذ وقت حتى نشوف إجاباتكم. هسه بالنسبة لإجابات النموذج الثالث number 1 if he log on to the British Consul site he find a lot of useful information about courses in Britain. فالشطر الأول راح يصير if he logs on والشطر الثاني he will find. Number 2
what would you buy if you win £1,000,000. ايش عندي هنا؟ عندي if الشرطية وين؟ في الوسط. اللي بعدها جملة السبب اللي قبلها نتيجة. بالنتيجة ايش عندي؟ عندي would you buy. would مجرد، ما دام would مجرد فهاي حالة السكند conditional، فجملة السبب تصير ماضي. ماضي وين؟ شنو هو؟ won. نمبر 3 if the owner hadn't taken. زين، هادو تصريف، بما انه جملة السبب هادو تصريف فجملة النتيجة شو تصير؟ would هافو تصريف، فنور would وعندك نات wouldn't have وتصريف by bought it. نمبر 4 if I had passed. فايش عندنا هنا؟ ايضا هادو تصريف، had وتصريف، فيا حالة الثيرد عندي هادو تصريف، فالنتيجة شو يصير بها؟ would have تصريف، ف would have become. Number 5 unless he makes big effort this time he not get through the end of year exam. تعرفون انه unless تشتغل شغل في الشرطية، فايش عندي؟ بعدها جملة present simple مضارع بسيط، فهي makes. شو وقت عندي انا الفعل ياخذ اس بالمضارع؟ فالنتيجة راح تصير he will not get through the end of year exam. يعني لو لم يبذل مجهودا في هذا الفصل this time هذا الفصل he will not get through the end of year exam. لن يسمح له بامتحانات نهاية السنة. زين، منين عرفتها أنا الثانية راح تصير future؟ من the end of year exam امتحانات نهاية السنة. شو وقت نهاية السنة؟ مستقبلا. Number 6 if I see or saw him I will tell him your news. زين، هنا ايش عندنا؟ will tell واضح، مستقبل will tell مستقبل، فالأولى ايش راح تصير؟ مضارع، ما دام عندي مستقبل اللي قبلها مضارع، فضمير الفاعل I بالمضارع ايش ياخذ فعل مجرد، ف if I see him لو انني اراه I'll tell him سوف اخبره your news اخبارك. هسه نجي بالنسبه للنموذج الرابع. نمبر 1 if I see him yesterday I would have told him your news. نمبر 2 if I not have the operation I would have died. Number 3 if I had none it was raining when I left I bring an umbrella. Number 4 if I not bring some books I usually get very bored on the plane. Number 5 what would you buy first if you win or won £1,000,000. طبعا هنا اختيارات. Number 6 if you are offered a place at قناة University you accept it. فأيضا راح ناخذ وقت حتى نشوف الإجابات. هسه نجي بالنسبة لإجابات النموذج الرابع. Number 1 if I see him yesterday I would have told him your news. ايش عندي بالجملة؟ عندي would have تصريف would have told اللي هي تصريف tell. فالأولى ايش راح يصير؟ past perfect ماضي تام، فهادو تصريف see seen، ف if I had seen him yesterday. Number 2 if I not have the operation I would have died. ايش عندي؟ عندي would have تصريف أيضا would have تصريف حالة الثيرد. فالأولى شو تصير؟ if I had not وتصريف الهاف had اللي هي past perfect ماضي تام. if I hadn't had the operation لو أنني لم أجري العملية، لو ما كنت مسوي عملية I would have died لكنت مت. Number 3 if I had none it was raining when I left I bring an umbrella. زين، عندي شنو؟ هادو تصريف، عندي شنو؟ هادو تصريف ثالث. هاي وين عندي؟ بجملة السبب بحالة الثيرد conditional، فالنتيجة مالتها ايش راح تصير؟ would have تصريف، فwould have وbring تصريفها يجلب راح يصير brought. Number 4 if I not bring some books I usually get bored. عندي if هنا بالبداية، جملة السبب بعدها أقواس ما محلولة، جملة النتيجة ايش بيها؟ I usually get مضارع بسيط، عندنا usually وعندنا الآي تاخذ get بالمضارع البسيط، فما دام عندي النتيجة مضارع بسيط فالسبب مالتها أيضا يصير بمضارع بسيط. فبالمضارع شلون انفي بدونت او doesn't. فالاي نفيها شنو؟ don't لو doesn't. فif I don't bring some books اذا لم اجلب بعض الكتب I usually عادة get bored اصاب بالملل او بالضجر on the plane على الطائرة. Number 5 what would you buy first if you win or won £1,000,000. طبعا ما دام عندي شنو؟ would مجرد would buy. انتوا would عندكم بحالتين، بحالة السكند وحالة الثيرد. بالسكند would مجرد، بالثيرد would have تصريف، فهنا would مجرد ماكو have،
فالسبب ايش راح يصير؟ راح يصير ماضي. ماضي من هو؟ وين؟ لو وون، اكيد وون هي الماضي فاختار وون. Number 6 if you are offered a place at قناة University لو عرض عليك مقعدا في جامعة قناة you accepted هل ستوافق عليه؟ يعني مثلا هسه انت بالسادس لو عرضوا عليك مقعد بجامعة مثلا لندن واضح او اكسفورد او اي جامعة اخرى هل ستقبل به؟ يعني سؤال افتراضي. زين هاي الجملة جملة اف شرطية بالبداية السبب اللي بعدها والنتيجة اللي هي بين اقواس ما حالينها. زين هاي الجملة مضارع ماضي شنو هو؟ يعني الار اعرفها اني مضارع. زين الافورد اي دي ماضي لو شنو؟ هاي الجملة بحالة المبني للمجهول. هاي الجملة بحالة المبني للمجهول if you are offered لو عرض عليك مو لو عرضت انت لا لو عرض عليك. زين بيا زمن بزمن المضارع. ليش؟ لانه المبني للمجهول بالمضارع قاعدته شنو؟ فعل كينونة ام واز وار ام او از او ار حسب الفاعل. الفاعل يو هنا اخذ ار زائدا تصريف ثالث اللي هو هنا. فهاي جملة مضارع جملة مضارع لكن بحالة شنو؟ المبني للمجهول مو المبني للمعلوم. يعني شارحهن اكو جمل عندكم باف الشرطية لكن شنو في حالة المبني المجهول 3 جمل عندكم بالكتاب فشرحتهم بحلقة خاصة بهم موجودة بتلقوها بقوائم التشغيل باليونت 3. فعموما ما دام الجملة مضارع بها ار فالنتيجة ايش راح يصير؟ مستقبل. بما انه هي السؤال راح اقدم شنو؟ will على الفاعل فwill you accept it هل ستوافق به او عليه. هسه نجي بالنسبه للنموذج الخامس نمبر 1 can I borrow some money. طبعا هنا بموضوع الريبورتد كويستشن السؤال المنقول she asked me. Number 2 I asked Sab how do you start your business. How do you start your business. Number 3 لطيفة asked Zaha when did you decide to be an architect. Number 4 do you still like the job. She asked me. He asked us what he was doing. What was he doing right then. هنا اختيارات عندنا. Number 6 what's your favorite route. Reported question begin with he asked me. طبعا هذا كله جمل خاصة بموضوع reported question السؤال منقول. فراح ناخذ وقت حتى نشوف اجاباتكم. بالنسبة لإجابات النموذج الخامس نمبر 1 can I borrow some money she asked me فراح يصير she asked me if she could borrow some money. طبعا هنا أنا ما راح أقدر أوضح الجمل مع الأسف يعني لأنه أول شيء النماذج الاختبارات 7 نماذج إلى أوضح جملة فالفيديو راح يصير مطول جدا وبالنسبة للوقت دا أنطي 30 ثانية يعني لو أنطي لكل نموذج دقيقة ف7 دقائق هي 7 نماذج ف7 دقائق بس وقت الانتظار راح يصير يعني تخيل انه 7 دقائق بس وقت الانتظار. زين فنرجع للاجابات. نمبر 1 can I borrow some money she asked me فراح تكون she asked me if she could borrow some money. انتبه هنا شو تغير عندنا اجت if وعندنا الاي تحولت الى she والكان تحولت الى could. طبعا موضوع الريبورتد كويستشن اكو في طريقه شرح جدا حلوه تلقوها بقنوات التشغيل عندي واضح. قنوات التشغيل موجودة عندي باليونت 3 اللي هي شرح موضوع الريبورتد كويستشن السؤال المنقول. اكو في طريقة كلش حلوة بحيث تتعلم هاي الطريقة تطبقها على اي جملة تنحل ما بيها شواذ ولا بيها جمل صعبة راح تكون عليك ولا الى اخره. Number 2 I asked Sab how do you start your business فراح يصير I asked Sab how he started his business فبوع التغييرات your business صارت his business do راحت انحذفت start راح تصير started والى اخره. لطيفة asked Zaha when did you decide to be an architect فلطيفة asked Zaha when she had decided to be an architect اليو تحولت الى she وdecided تحولت الى had decided لانه عندنا did والى اخره. Number 4 do you still like the job she asked me فراح تكون she asked me if I طبعا اليو تحولت الى I. هسه ليش تتحول الى I هاي بيها شرح خاص بيها ما اقدر اشرحها هنا بهذا الفيديو الاختبار. still like راح يصير liked. ليش صارت liked ايضا يعني هاي الجمل شارحهن جمله وجمله. الجمل انا مو بس شرح موضوع ريبورتد ايضا الجمل شارحهن جمله. Number 5 he asked us what he was doing. What was he doing right then. طبعا هاي لازم اشرحها ما اقدر ما اشرحها.
he asked us هذا فعل القول. تعرفون عندنا 4 ملاحظات بالنسبة للريبورتد. فعل القول he asked us زائدا أداة الربط. أداة الربط يعني شنو؟ يعني الجملة الأصلية مالتي إذا بادية بشنو؟ إذا بادية بفعل مساعد مثلا هاي نخلي شنو؟ نخلي if. إذا بادية بسؤال WH مثلا هاي الجملة بادية ب WH أخليها نفسها. واضحة؟ هاي بادية ب WH خليتها نفسها. هاي بادية بفعل مساعد واضح؟ خليت if. فعموما فعندنا فعل القول هي أساس زائدا شنو؟ الأداة الربط زائدا شنو؟ الفاعل. فالجملة بعد أداة الربط اللي هي WH راح يكون شنو؟ الفاعل. فمن بدأت الفاعل؟ هاي الاختيار الأول ولا الاختيار الثاني؟ الاختيار الأول، فهو اللي راح نختاره. Number 6. What's your favorite route? ما هو روتنك المفضل؟ He asked me what my favorite route was. He asked me سألني what my favorite route was. ما كان روتيني المفضل. هسه نجي بالنسبة للنموذج السادس. النموذج السادس أيضا على موضوع reported question. فنمبر 1 how did you feel on your first solo flight? He asked. بس he asked بدون object. What are you doing? He asked me. When are you going to get out of bed? My mother asked me. How long was the training? He asked. Have you ever had a scary experience when flying? She asked. Is the red jacket okay for you? Is the red jacket okay for you? The shop assistant asked me. فأيضا راح ناخذ وقت حتى نقدر نجاوب. بالنسبة لإجابات النموذج السادس how did you feel on your first solo flight؟ فراح يصير he asked how I had felt on my first solo flight. Number 2 what are you doing? He asked me. فراح يصير he asked me what I was doing. Number 3 when are you going to get out of bed? My mother asked me. فراح يصير my mother asked me when I was going to get out of bed. طبعا بالنسبة للطلاب فد اكو ملاحظة اي جملة تواجهون صعوبة بفهمها ممكن انه تكتبوا لي اياها بالتعليقات حتى اقدر اجاوبكم على شرحها انه ليش صارت هيك والى اخره. مثلا هاي what are you doing ليش صارت what I was doing والى اخره يعني. Number 4 how long was the training? He asked. فراح تصير he asked how long the training had been. Have you ever had a scary experience when flying? She asked. فراح تصير she asked if I had ever had a scary experience when flying. Number 6 is the red jacket okay for you? The shop assistant asked me. فراح تصير the shop assistant asked me if the red jacket was okay for you. راح تصير for me. هاي كانت إجابات النموذج السادس. هسه نجي بالنسبة للنموذج السابع والأخير اللي هو على موضوع الريجرات أو الندم اللي هو if only أو I wish. تعرفونه وبسيط جدا. Unfortunately he fell over during the race. That's why he didn't win. طبعا هو راح يقول لك بين قوسين regret ويقول لك use if only أو I wish. بس هنا لين ماكو مجال ما كتبت صيغة السؤال. You decided not to go to the park with your friends. Now you regret it. Number 3 he didn't park his car carefully so he crashed it. Regret use if only. عادة هيك تجي صيغة السؤال يقول لك regret ويقول لك إما if only أو I wish. ما مشكلة. Unfortunately I didn't wake up early. That's why I miss my bus. راح يقول لك regret. Number 5 you drank a lot of coffee. Now you are in bed and you cannot sleep. Number 6 unfortunately you drove through the red light. You failed the driving test. أيضا regret. فراح ناخذ وقت حتى نشوف الإجابات. هسه نجي بالنسبة لإجابات النموذج الأخير والسابع. Number 1 Unfortunately he fell over. سقط during the race خلال السباق. That's why ولهذا he didn't win. هو لم يفز. فراح يصير if only he hadn't fallen.
he hadn't fallen. طبعا unfortunately تنحذف تعرفوها، الفاعل he لانه مثبته الجمله راح تصير تاخذ hadn't واضح، والفعل تصريفه شنو هو؟ fallen over during the race، والجمله الثانيه تنحذف. ليش تنحذف؟ اوكي ليش تنحذف؟ لانه اذا خليتها معناها راح يصير شنو؟ خطا، اذا خليتها معناها يصير خطا. يعني موضوع الريجريت ايضا شرحه كامل موجود، انه ليش تنحذف unfortunately، ليش تنحذف، الجمله شلون نحلها، هذا كله موجود بالقناه. Number 2 you decided not to go to the park with your friends now you regret it. قررت ألا تذهب للمتنزه مع أصدقائك والآن تتندم على ذلك. أوكي أنت قررت أنه ما تروح للمتنزه ويا أصدقائك وتندمت على هالشيء. فهاي بالنسبة للجملة بها حلين. ليش بها حلين؟ لأنه بها فعلين، بها الفعل decided قرر، والفعل go يذهب، فتقدر تحل على الأول وتقدر تحل على الثاني. فراح تصير I wish I had decided to go. ليش؟ لأنه راح تجيب I wish أو if only حسب اللي هو منطقي إياه طبعا، وإذا ما محددك براحتك تستخدم I wish أو if only. فI wish زائدا فاعل من هو؟ عندك يو، نعرف إنه موضوع الريجريت اليو تتحول إلى شنو؟ إلى I. فI wish I had لو hadn't. طبعا had و hadn't نستخدمها شنو؟ عكس الجملة. هنا جملة مثبتة استخدمنا hadn't، هنا جملة منفية بها not نستخدم had. زائدا شنو التصريف الثالث؟ فdecided هو بإيدي فتصريف ثالث. فI wish I had decided أتمنى أنني قررت to go أن أذهب إلى المتنزه إلى آخر الجملة. أو الحل الثاني شنو؟ I wish I had go تصريفه شنو؟ gone. فI wish I had gone أتمنى أنني ذهبت. واضحة؟ بس ركزوا وياي حتى تعرفوا الفرق أو الفرق بالمعنى. يعني أتمنى أنني قررت الذهاب وأتمنى أنني ذهبت، بالحالتين هاي جملة ندم. ليش؟ ندم على شنو؟ أنك قررت عدم الذهاب، فتقول أتمنى أنه قررت الذهاب وتقول أتمنى أنه رحت، فبالحالتين صحيحة، الإجابتين صحيحات. Number 3 he didn't park his car carefully. هو لم يركن سيارته بحذر so he crashed it. لذا صدمها، يعني بده يطبق السيارة ودعمها. فراح تصير if only he had parked his car carefully. if only الفاعل he، had لو hadn't had لأنه منفية نستخدم عكسها مثبت had. park تصريفها parked. park معناها مو متنزه هنا، لا park معناها يركن يعني يطبق سيارته. Number 4 unfortunately I didn't wake up early. أنا لم أستيقظ مبكرا، ما قعدت من وقت. that's why I missed the bus. لذا فقدت الباص. فراح يصير I wish I had woken up. wake up تصريفها شنو هو؟ woken up. في I wish زائدا الفاعل من هو؟ I had لو hadn't had عكس الجملة، wake up تصريفها woken up. Number 5 you drank a lot of coffee. شربت الكثير من القهوة. now you are in bed والآن أنت في السرير and you cannot get to sleep ولا تستطيع النوم. يعني شربت كثير قهوة، حاليا أنت بالفراش وما تقدر تنام. فراح يصير طبعا الحل دائما يكون على الجملة الأولى، ما عدا جملة واحدة عندنا موضوع الريجريت الحل يصير على الجملة الأخيرة. فراح يصير I wish زائدا فاعل اليو تتحول إلى I. had or hadn't الجملة مثبتة فراح استخدم عكسها hadn't. drunk هذا هنا الفعل ماضي فنحوله للتصريف الثالث اللي هو drunk باليو. drunk بالأي نحولها إلى drunk باليو. a lot of coffee تتحول إلى too much coffee، وإذا تبقى a lot of هماتنا ما مشكلة. unfortunately you drove through the red light you failed the driving test. أنت قدت في الإشارة الحمراء وفشلت في اختبار السياقة. فراح يصير if only اليو تتحول إلى I. had or hadn't لأنه مثبتة استخدم عكسها منفي. drove بالماضي هو الفعل drive يسوق، ماضية drove تصريفه driven، فاحتاج التصريف الثالث بعد الهاد. ف if only I hadn't driven through the red light. هذا كان بالنسبة لاختبار القواعد من يونت 3. طبعا قواعد اليونت 3 مهمة جدا، وإذا قلت لكم إذا تواجهون أي مشكلة بأي جملة ممكن إنه تراسلوني واضح على الواتساب أو على التليكرام أو تكتبوا لي بالتعليقات، إن شاء الله أقدر أجاوبكم بأقرب وقت. هذا واحد. بالنسبة لهذا الاختبار يعني هو قواعد اليونت 3 هواية، يعني إذا أشرح موضوع الإف الشرطية وأشرح الريبورتد وأشرح الريجريت بهذا الاختبار فالفيديو راح يصير جدا مطول، لذلك ما شرحت، يعني قدر الإمكان ما شرحت، والوقت قللنا وقت الانتظار من مثلا دقيقة إلى 30 ثانية، لأنه قلت لكم إذا أخلي وقت الانتظار مثلا دقيقة كاملة واضح أنطيك دقيقة إنه تجاوب، فأنت عندك 7 نماذج، كل نموذج دقيقة فراح يصير 7 دقائق، يعني بس وقت الانتظار تخيل إنه 7 دقائق، فالفيديو راح يصير جدا مطول. عموما هذا اللي أقدر عليه، فأتمنى إنه إن شاء الله استفادتوا،
وأتمنى لكم المعدلات العالية والنجاح الباهر. فعلى أمل اللقاء موضوع آخر، مع ألف سلامة.